عطس وسعال وارتفاع حرارة الطلاب. أولياء الأمور يناشدون وزير التعليم بتقسيم أيام الحضور. فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية بعد إذنك دوس لايك للفيديو وتابعنا في القناة عشان يوصلك كل جديد. ناشدة فاطمة فتحي ولي أمر ومؤسس تعليم بلا حدود الدكتور رضا حجازي وزير التربية والتعليم الفني عودة تقسيم أيام حضور الطلاب للمدارس أو رفع الغياب. يأتي ذلك بسبب حالة التوتر والقلق التي يعيشها أولياء أمور الطلاب في مختلف مراحل التعليم، خصوصا بعد انتشار العدوى بين طلاب المدارس من عطس وسعال وارتفاع درجات الحرارة خلال الفترة الحالية. وقالت ولي الأمر في مناشدتها: نتمنى من الدكتور رضا حجازي العودة إلى قرار تقسيم أيام حضور الطلاب للمدارس إلى 3 أيام، معلقة بما أنه ما زال عجز المعلمين قائما، واليوم الدراسي يكون عبارة عن محاضرتين لكل فصل بينهما فاصل أو استراحة. وأشارت فتحي إلى أنه عند تطبيق قرار عودة تقسيم حضور الطلاب بالمدارس ستقلل الكثافة الطلابية التي أصبحت جزءا أساسيا في انتشار العدوى بين الطلاب، خصوصا وسط تلك الأجواء الشتوية وظهور بعض حالات الإعياء على الطلاب. وتابعت مؤسس تعليم بلا حدود: وبعدما شاهدنا بعض أساليب البلطجة على بعض الطلاب بالمدارس أصبح الوضع مخيفا بالنسبة إلى أولادنا الذين يشاهدون تلك الوقائع، وإننا ككثير من الأمهات أصبحنا في حالة فزع وخوف حتى مع إرسال أولادنا للمدارس بأن تتكرر أحداث العنف مرة أخرى. لذا نتمنى من الوزير الاستجابة لمطلبنا بأن يتم تقسيم الحضور أو رفع الغياب. واستكملت فتحي: نطالب بألا يكون فقط عقوبة من قام بترويع الطلاب الفصل لأيام، بل تطبق نشرة مديرية التربية والتعليم بالقاهرة بأن يتم نقله من المدرسة أو فصله نهائيا. في نهاية الفيديو لو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش علينا بلايك.